ازاي جبت شبه كريم كده وانا برسمه بسهوله جدا؟ اكتر طريقه بتخليني اجيب الشبه بسهوله ان انا باخد كل جزء صغير جدا جدا في الوش وبقعد ارسمه لوحده خالص اكنه هو لوحده وش تاني. يعني مثلا لو خدت العين دي هبدا ان انا اقسمها كل حاجه لوحدها، هاخد النني العدسه لوحدها، وهاخد الخط الفوقاني بتاع الجفن، واخد الخط التحتاني، واخد الرموش الفوقانيه لوحدها والرموش التحتانيه لوحدها، وبعدين هبدا اخد الظلال بتاعه العين زائد الزاويه بتاعه العين دي مهمه جدا. وكل حاجه من دي باخدها بعمل فيها لوحدها اكنها بورتريه منفصل. بعد بقى ما بخلص الجزء اللي انا قلت لكم عليه ده بعمل حاجه اسمها اللمح بالعين. يعني ايه بلمح بالعين؟ يعني ببدا ان انا ابص على الصوره الاصليه دي وابص على الصوره اللي انا راسمها، نفس الجزء اللي انا راسمه ده بكبر الصوره اللي ورا دي خالص على قد ما اقدر كده. شايفين العين بقى حجمها قد ايه؟ وببدا المح ما بين الاثنين، العين اللي انا رسمتها والعين الاصليه، العين اللي انا رسمتها والعين الاصليه، احرك عيني يمين وشمال يمين وشمال بسرعه بسرعه. الطريقه دي بتخليني المح لو في حاجه مغلوطه في الشكل ببدا ان انا اصلحها. ودي طريقتي في نقل الشبه. يا ترى انتوا بتستخدموا طرق تانية في نقل الشبه هي ايه؟ قولوا لي عليها في الكومنتات عشان نفيد بعض، وما تنساش الفولو.